السلام عليكم، c'est toujours معكم عمو جمال درويش العربي. اليوم رانا في زيارة هنا في اسكندر ناحية ال castor.